والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله انا رايحين نديروا دي كلاص ولا سوربي بلي فروي. واش راح نسبق هنايا عندي فواكه، كل وحده تخير لي فروي اللي عندها في الدار، يعني ماكوش متقيدين بنفس الفواكه اللي استعملتهم. كما نعرفوا دوك راهي لا بيريود تاع الفاكهه وراهي رخيصه شويه، الو نبروفيتي ونديروا شويه لي سوربي شويه لي كلاص. دونك واش راح نسحق هنا عندي 400 غرام من كل نوع تاع فاكهه. هنا عندي لا فريز كنت قطعتها غسلتها وقطعتها حطيتها كونجلات. هنا عندي الميلون ولا كيفاش يسميوه يا ربي، البوشبيكه ولا كنت كيف قطعته وحطيته كونجلا. هنايا ثاني عندي مشماش نحيته العظم وحطيته في الكونجيلاتور. وهنايا البنان ثاني كنت قطعته وعصرت عليه نص حبه تاع قارص وحطيته في الكونجيلاتور. كما قلت لكم عندي 400 غرام من كل نوع، وعندي كانيت الخوخ مازال ما تكونجلا لي شويه كيف 400 غرام. ديروهم الليله من قبل كيفاش نوجدوا لاصات هذه، حطوهم الليله من قبل، قطعوهم ديروهم في لي ساشي وحطوهم في الكونجيلاتور. دوك هاتيك نجوزو نوجدوهم كيف تشوفوا كيفاش نديروهم. نبداو البنات هنايا بلا فريز، هي الاولانيه. واش راني حندير، راح نحط لا فريز كونجلي هنايا هكذا. واش راني حنزيد عليها، عندي هنا بو تاع ياغورت كو فريز، ولا اللي حبت دير ياغورت ناتور تقدر دير ياغورت ناتور. انا هنا كنت حطيتها في الكونجيلاتور، يعني ما جمدتش، بردت شويه، مي دو بريفيرونس يكون الياغورت كانت جامد. انا يعني نسيت ما درتوش البارح هكذا. واش راني حنحط معاه، راني حندير مغرفه كبيره تاع العسل ولا تاع الجلوكوز اختياري. العسل علاه نديروه هنا ماشي على جال الحلاوه، راح نديروه على جال باش يمد لنا هذاك القوام كيما نقولوا، يجي شغل لي كلاص تاعنا يجوا معلكين كي نحبوا نقسموهم، ماشي هذاك لي كلاص اللي يجوا يابسين. دوك هنايا العسل تاني على حساب الحلاوه تاني، اللي حبت دير لي كلاص تاعها حلوين بزاف ما عليها غير تزيد ضاعف كميه تاع العسل. دوك هاتيك نغلق انايا هذا الروبو تاعي هكذا ونميكسيهم كيف. البنات القوام اللي تحصلنا عليه تاع لا فريز، يعني تقدروا تستهلكوا هكا كوم سوربي يعني بلي بايات. ولا انا راني حنخليه نفرغوه هنا ونخليه يجمد هكذا. راح نجي نفرغوه كامل هنايا ونعاود نرجعو الكونجيلاتور حتى يجمد عندي باش نستهلكوه ونجوزو نوجدو تاع المشماش. نملك هنا لي كلاص البنات تاعي بعد ما فرغتها هنايا. واش راني حنجي ندير، راح نغلفها قبل بالبابي فيل باش ما تشكلناش هذيك الطبقه تاع الثلج هذيك من الفوق هكذا. لازم يكون بابي فيل، لازم يكون اون كونتاكت مع لاباغي تاعنا هاديه. دونك واش راح ندير، راني حندير هكذا. راني رايحه نجيب الغطاء نغطيهم هنايا. واللي ما عندهاش هادوما تاع الالومنيوم اي رايحه تستعمل لي بواط نورمال تاع لي كونجليو فيهم عادي، ديرهم لداخل وتكونجلي فيهم هكذا. يعني كيما نعرفوا دو بريفيرونس تكون حاجه تاع حديد ولا تاع الالومنيوم رايحه تجمد معنا بالخف، عكس يعني البلاستيك هكذا. دوك ندخلها الكونجيلاتور ونكملوا الاخرين كيف. دوك هاتيك هنا البنات نفس الشيء بالنسبه للمشماش، يعني رايحه نحطو هنايا. راح نزيد عليه علبه تاع ياغورت كو تاع مشماش، يعني كما قلت لكم ياغورت تقدروا ديروه ياغورت ناتور وتزيدوا في كميه تاع العسل ولا تضيفوا مغرفه تاع السكر. يعني جو بريفير العسل، هو اللي حيعطينا هذاك القوام يعني تاع لي كلاص. هنا درت مغرفه كبيره تاع العسل هكذا ونميكسيهم لا ميم شوز كيما درنا في لا فريز. دوك انا نميكسيهم ونعاود نولي
هاوليك البنات تاع المشماش بعد ما رحيته، يعني نفس الطريقه اللي درت بها لافخاز. هكذا نزيد نجيب كيف بابي فيلم، نزيد نغطيه كيما درنا، يعني نفس الطريقه كيما لافخاز، ونحطو في الكونجيلاتور. هنا اللي ما كانتش عندها العسل البنات تقدر تستعمل جلوكوز، راح يعطيك نتيجه خير من العسل. مي انا تعمدت نديرها لكم بالعسل باسكو على بالي ماشي كامل عندكم الجلوكوز في الدار، ولا تقدروا تستغناو على العسل وتبدلوها بزوج مغارف حتى 3 مغارف كبار تاع حليب مركز محلى. هكذا يعني جو بريفير انا ميم درت العسل يعني عجل باش تعطينا القوام هذاك فقط تاع الاخر. واحد يفيتي كامل كيما نقولوا السكر، وما كيكول دي كلاص ناتورال ما فيهم لا كيما نقولوا فيهم لا ملونات لا منكهات. هكذا دوك نروح نحط لابواط تاعي في الكونجيلاتور ونجي نكملوا الاخرين كيف. وهنا البنات درت نفس الطريقه تاع الخوخ، يعني فواكه كامل درت 400 غرام تاع من كل نوع تاع الفاكهه، واللي حبت تدوبلي هي رايحه تدوبلي المقادير. هنا عندي مغرفه كبيره تاع العسل، ونزيد نميكسيهم كامل كيف. هاوليك البنات الخوخ بعد ما رحيتو كيف نزيد نجي نغطيه بالبابي فيلم هكذا. يعني كما قلت لكم بابي فيلم لازم يكون اون كونتاكت مع لي كلاص تاعنا، سينو رايحه دير هذيك طبقه من الفوق تاع الشغل تاع الجليد، من بعد كي تجو تسربيوهم يعني تحصلوا كيفاش تاكلوا. ما تجي طبقه يابسه، انا مانيش حابين تيبسنا. هكذا نزيدو نوجد. دوك انا نروح نوجد تاع المولون تاع بوشبيكه بنفس الطريقه، يعني باش ما يجيش الفيديو طويل. ومن بعد نكمل لكم تاع البنان باسكو انا حنديرها شوكولا، تشوفوا الطريقه كيفاش. دوك هاتيك هنا البنات نجوزو تاع البنان. هنا عندي 400 غرام تاع البنان، واش راح نزيد عليهم هنايا. مانيش راح ندير ياغورت يعني حلو، راح ندير ياغورت ناتور. كما نعرفوا البنان يعني يجي شويه حلو زياده على لي فخوي الاخرين. واللي حبت دير حباتو حلو بزاف ما عليها غير دير ياغورت كو بانان. انا هنا حندير ياغورت ناتور. هكذا فرغ ياغورت ناتور تاعي هنايا. واش راني حنزيد يعني اللي حباتو هكا كو بانان تخليها هكذا كيما راهو وتميكسي. انا راني حنديرو كو شوكولا. واش راح نزيد عليه؟ راني حنزيد هنايا عندي 3 مغارف كبار تاع اللحظه. اللي حبت ديرها اللي حبت ما ديرهاش يعني اختياري، تعطينا جو بزاف مليح مع البنان. 3 مغارف كبار تاع اللحظه. وهنايا عندي كاكاو مر، يعني خيروا فقط تكون نوعيه مليحه هكذا باش تجينا جو شوكولا مليح. هنا عندي 3 مغارف كبار كيف تاع الكاكاو. واش راح نزيد عليهم؟ عندي هنا شوكولا تاع طالع، انا حنزيد 2 مغارف كبار هكذا. واللي ما عندها شوكولا تاع طالع رايحه تذوب يعني شوكولا، نقولوا قيس واحد 70 غرام هكاك، من 50 حتى ل 70 غرام تاع شوكولا هكذا. دوك هاتيك انا نرحيهم كامل ونعاود نولي. هاي لك البنات كميه تاع كو شوكولا تاع بانان شوكولا كيفاش جات. دوك انا هنا واش راح نزيد لها؟ عندي شويه تاع شوكولا بلون، بيبيت شوكولا بلون يعني لا فري شوكولا، هاي لي 100% شوكولا. انا حنزيد هنايا شويه تاع لي بيبيت لداخل، يعني هذا اختياري. اللي حبت عندها هذاك البسكوي اوريو تفتتو تزيدوا لداخل، اللي حبت تزيد مكسرات لوز ولا جوز محمصين وديرهم لداخل. يعني هاد الاضافات راحين يكونوا اختياري، يعني ما في اللي درناهم قبيل مشماش وفخاز يعني تقدروا تخليو قطع صغار تزيدوهم هكذا مع الاخر تاع الفواكه تاع شوكولا، يعني هكذا راح تجي بزاف بنينه. وكما قلت لكم اللي عندها البسكوي هذاك نوار جاي كيما لي اوريو رايحه تفتتو وتزيدوا لداخل راح يجي بزاف هايل هكذا. دوك هاتيك انا هذا كيف نزيد نغطيه بنفس الطريقه بالبابي فيلم، واني رايحه نحطو في الكونجيلاتور. دوك انا نخليهم يباتوا ليله كامله البنات، دو بريفيرونس يباتوا ليله كامله ولا 8 سوايع، يعني باش تقدموهم
باش كي نرفدوهم هما رايحين يحكموا بيان لا فورم ديالهم. دوك هاتيك انا نروح نحطهم يباتوا ليله كامله ونتلاقاو غدوه ان شاء الله في طبق تقديم. هاهم ليك البنات لي كلاص تاعنا بعد ما خليتهم ليله كامله. هنا راني نحيت لهم هذاك البابي فين. دوك هاتيك نجي نسربيهم. هنايا عندي انا هاد الملعقه هذه نشمخها في شويه تاع الماء هكذا، ونجي نرفد يعني كميه منها. يعني انا خليتهم كما قلت لكم ليله كامله هكذا. هما ممكن نحيهم الكونجيلاتور، راني حنخليهم يعني وقت شويه قصير حتى يديكونجلاو. انا هنا من الكونجيلاتور ديريكتومون راني نحي فيها. هي نورمالمون تخلوهم واحد 5 دقائق هكذاك، يعني حتى حتى تشد روحها شويه، تطلق عفوا روحها شويه هكذا. ونجي نقدمهم في هذا الكؤوس. يعني هذا الكؤوس انا حنديرهم لكم فيديو وحدهم لي مور هاد لا فيديو ان شاء الله. هاي رايحه تحبط نديركم لا فيديو كيفاش وجدت هاد لي كوفر هادوما. عندي هنا هذا تاع لا فريز، ندير لكم هكذا باش تشوفوا مليح هكذا. ونجي نفس الطريقه يعني شوفوا القوام تاعو كيفاش يجي، يعني نصوغ ماشي كيما لي كلاص الاخرين اللي فيهم شونتيي وكامل. هاو لي كيفاش يجي ما شاء الله هكذا. يعني حنسيي كيفاش نزيد نجي ندير اون بول هكذا هنايا هكذا. نزيد نديرو وحده هذا تاع الكانطالو، يعني توجور نعاود نشمخها في الماء ونجي نعمر هكذا هكذا. نجي نحطها هنايا، يعني هنا هذه مازال ما تعمرتليش مليح. دوك نكمل نعمرهم كامل في الكؤوس ونعاود نولي لكم. هامليك البنات بعد ما عمرتهم كامل، هنا راني درت كانطالو فريز، وهنا فريز ابريكو، وهنا فريز بيش، وهنايا عفوا شوكولا بيش، وهنايا هادوك لي كورني. هامليك عمرتهم هنا. واش راح ندير هنا؟ عندي شويه تاع مكسرات، خليط يعني تاع مكسرات، راح نجي نديرو هكذا يعني لداخل. وهنايا عندي توبينغ تاع لي كلاص، نجي ندير هكذا شويه تاع توبينغ من الفوق هكذا. يعني هاد لي كلاص يجوا بزاف هايلين يصوغ بها هادوما فوالا. وهنايا تاني اختياري، تحبوا ديروا لي كلاص عفوا المكسرات هكذا من فوق، ولا تكتفيو غير بالتوبينغ هكذايا فوالا. يعني هنايا طريقه التقديم اختياريه كما قلت لكم. هاد لي غوفريت هادوما اللي خدمتهم انا راح نحطهم لكم بالتفصيل في فيديو وحده. كانت هذه هي وصفتنا نهار اليوم. هاهم لي كلاص البنات كيفاش جاو، القوام تاعهم جا ما شاء الله، ماشي هذاك لي كلاص اللي يابسين. هاهم ليك القوام تاعهم بزاف هايل. نصحكم بزاف تجربوا هاد الطريقه، يعني دي كلاص كيما نقولوا حاجه طبيعيه، ما فيهاش ملونات ما فيهاش منكهات، جات ما شاء الله. هاهم ليك لي كورني هادوما، هاي لي كيفاش جات فوالا. كانت هذه راه فيديو تاعنا نهار اليوم. ولا كانت عجبتكم عليكم غير ديروا جيم وتشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.